السلام عليكم. الو. شو هال look الحلو؟ Yo man. What's up? Cool. What's up? منورين منورين يا حبيبي. تتعرف باسمك؟ اسمي مهدي عبد الرحمن. مهدي، بدك تختار رقم؟ اختار رقم 2. 2. مهدي بقالك قد ايه ما رحتش الحلاق؟ بصراحة أنا؟ أسبوعين. Okay. أسبوعين. جاهز؟ Okay. سهلين الوقت. زبطيني. السنين تبع الحيوانات شو بنسميهم؟ أنياب. برافو. لما بتهز الأرض شو بنقول عنها؟ زلزال. لا تانية، مثل ما أنا قلت. أخاف من الزلزال. إعصار. شو قلت لك أنا؟ لما بتهز الأرض شو بنقول؟ هي حلتها، هي حلتها قلت لك عليها نفسها. اهتزاز؟ ايه؟ قولي اللي هي قالته، قولي اللي هي قالته كده. يلا عشيل. اهتزاز، اهتزاز. هديك غير شيء. Okay. لما بيكون حدا يعني شو وضعه مستتب وكده، إيه فبنقول ان هو وضعه ايه؟ مطمن، او زي مستتب كده، شبهها جدا. رايق. يعني انا بقول لك انت بقيت قاعد فين؟ انت بتلف العالم، فقعدت في بلد معينه، بقول لك انت قاعد فين دلوقتي؟ بقول لك، فانت بتقول لي انا مستتب او مطمن. تب. لا لا تب لا، شيء ثاني. قول pass. قول pass. Pass pass pass. طيب okay، لما بيطلع هيك خطيطه شو بنقول عنها؟ بالجبال مثلا. ده يعني السحاب ينزل. ده لا السحاب ينزل فتبقى شايف وانت ايه؟ غيوم. ايه مثل الغيوم. برافو عليك. برافو. ضباب. Okay، لما بكون عندك مشكله بتخاف مثلا من العلوم بنقول عنه شو؟ مرتفعات. ايه بتخاف منها. فوبيا. برافو عليك. قال فوبيا. برافو. اكله لبنانيه فيها سكر، معروفه باللبنانيه كمان، بياكلوها بالكعك، يعني في منها بالمصري كمان، وفيها النابلسيه مثل ما بتحبها هند صبري. بقلاوه. لا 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 لا. بقلاوه. بسبوسه. لا زيها. كنافه. كنافه. برافو. كنافه. برافو. Okay، مسلسل كرتون عن نحله وصديقه، عجل. زينة ونحول. برافو عليك. Okay، اشهر مطار باوروبا وبالمانيا، مطار عجل. فرانكفورت. برافو. برافو عليك. 6000 ريال. 1000 man، I'm so happy man. ما عرفتك صراحة، ما عرفتك. لا ال look بتاعه عالمي.